السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو ديال الميكرو إيكونومي ديال السيمستر 1 اللي غنبريزونطي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان اللي هو إكزامان دو سيسيون غاتراباج 2019 ديال الاف اس جو اس فاس ديال جامعة سيدي محمد بن عبد الله بمدينة فاس. دونك هذا ليكزامان اللي فيه دوز اكزرسيس، اكزرسيس 12 نقطة و اكزرسيس جوج فيه 8 ديال النقاط. نبداو باكزرسيس 1 ديال لي كونسوماتور. دونك عطاونا واحد الفونكسيون ديسكريتي اللي هي يو كتساوي 2 اكس أس 2 إكغيك، وعطاونا لو روفوني كيساوي 120 بي دو اكس، هما بي دو اكس لي بري دو بيان لي كونسوماتور دو بيان اكس، لو بري دو اكس 5 و لو بري دو إكغيك كيساوي 10. نبداو السؤال الأول، quel est le combinaison optimale des biens x y pour ce consommateur quel est le niveau d'utilité واحد qu'il lui procure. يعني المهم نخدمو هنايا مثلا بالميثود دو تي ام اس، لا ميثود دو تي ام اس. عندنا تي ام اس اكس ايكغيك اللي كيساوي لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك كيساوي بي دو اكس على بي دو ايكغيك سو كونترانت ار كتساوي اكس بي دو اكس زائد ايكغيك بي دو ايكغيك. دونك نحسبو لي ديريفي. دونك لوتيليتي مارجينال دو اكس هي 4 اكس ايكغيك، لوتيليتي مارجينال دو إكغيك هي جوج إكس أو كاري كتساوي 5 على 10. هنايا 120 كتساوي 5 إكس زائد 10 إكغيك. دونك هنا غنختازلو بجوج ونختازلو بإكس، غيبقى لنا جوج إكغيك على إكس كتساوي 1 على جوج 5 على 10. هنا 120 كتساوي 5 إكس زائد 10 إكغيك. هنا إكغيك غتساوي لينا دونك إكغيك غادي تساوي 1 على 4 إكس، حيت هاد جوج غتجي لهنا وهاد إكس هنا 1 على 4 إكس. نعوضو إكغيك بهادشي اللي لقينا. دونك 120 كتساوي 5 إكس زائد 10 في 1 على 4 إكس. دونك إكغيك كتساوي 1 على 4 إكس و 120. دونك هنا 10 مقسوم على 4 هي 2.5. 10 مقسوم على 4 تعطينا 2.5، زدنا 5 تعطينا 7.5 إكس. هادي راه 10 على 4 هي 2.5، 2.5 زائد 5 هي 7.5 إكس. دونك إكغيك كتساوي 1 على 4 إكس. هنا إكس إطوال اللي كنقلبو عليها هي 120 مقسوم على 7.5. نحسبو شحال كتساوي. عطاتينا 16. دونك اكس ايطوال 16. دونك باش نجبدو إكغيك ايطوال، دونك اكس ايطوال تساوي 16. باش نجبدو إكغيك ايطوال نعوضو اكس ب 16، يعني 1 على 4 في 16. دونك 16 على 4 هي 4. دونك لي كومبينيزون ديكيليبر هما هادو، اكس ايطوال كتساوي 16 و إكغيك ايطوال كتساوي 4. نيفو ديتيليتي اي واحد اي ماكسيمال. شنو كنديرو؟ غنجيو الفونكسيون ديتيليتي غنعوضو اكس و إكغيك بالشكل اللي لقينا. دونك جوج غنضربوها في 16 أو كاري في 4. ألفين وتمنية وربعين. هادي هي لوتيليتي ماكسيموم. هنا جاوبنا على السؤال الأول. نمشيو دابا للسؤال الثاني. سي لو بري دو بيان إكغيك فاريي toute chose égale par ailleurs، يعني بي دو اكس بقى هو بي دو إكغيك بقى هو بي دو اكس بقى هو لو غوفوني بقى هو. سي لو بري دو بيان فاريي كيلي سورا لا فونكسيون دو لا دوموند. السؤال قالك عطيني لا فونكسيون دو لا دوموند، يعني غنخدمو بي دو إكغيك غنخدمو به فاريابل بحال هكدا. بي دو إكغيك ما عارفين شحال كيساوي فاريابل، ونجبدو لا فونكسيون دو لا دوموند ديال اكس و ديال إكغيك. دونك كيسيون جوج غنخدمو بي دو إكغيك فاريابل. داكوغ، يعني ليكيليبر لو تي ام اس اكس إكغيك اللي كتساوي لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو إكغيك هي بي دو اكس هي 5
على بي دو إكغيك فاريابل ما عارفين شحال كيساوي. دونك هنا الغوفوني 120 كيساوي 5 إكس زائد إكغيك بي دو إكغيك، ما عارفينش حنا بي دو إكغيك شحال كيساوي. دونك تي ام اس راه ديجا حسبناه لقينا فيه راه ما كيتبدلش، هو 2 إكغيك على إكس، ديجا حسبنا في السؤال الأول هو يساوي ليا 5 على بي دو إكغيك. 120 كتساوي 5 إكس زائد إكغيك بي دو إكغيك. دونك يعني إكغيك غتساوي ليا 5 على جوج بي دو إكغيك في إكس. نعوضو إكغيك داش كي لقينا، دونك هي 5 إكس زائد إكغيك نعوضو بهادشي، يعني 5 على جوج بي دو إكغيك إكس بي دو إكغيك. دونك بي دو إكغيك غتختزل مع بي دو إكغيك. إكغيك كتساوي 5 على جوج بي دو إكغيك إكس، وهنا 120 غتساوي ليا 5 إكس زائد 5 على جوج إكس، حيت إك بي دو إكغيك 5 على جوج إكس، حيت بي دو إكغيك مشى مع بي دو إكغيك. داكوغ. دونك إكغيك كتساوي 5 على جوج بي دو إكغيك دو إكس، وهنايا 120 غتساوي ليا 5 على جوج هي 2.5 زائد 5 يعني 7.5 إكس. شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا بأن إكس إطوال راه بقى هو 120 7.5 كيساوي اش؟ كيساوي 16، بقى هو إكغيك هو 5 على جوج بي دو إكغيك في إكس. دابا نجبدو لا دوموند، هو قالك لا دوموند دو إكس. إكغيك غيساوي ليا 5 على جوج بي دو إكغيك غنضربوها في 16، هذا إكغيك لا دوموند دو إكغيك. دونك إكس إطوال هو 16. دونك غنشدو 5 نضربوها في 16، 5 في 16 مقسوم على جوج عطاتينا 40. دونك إكغيك كتساوي 40 على بي دو إكغيك. دونك هذا هو لا دوموند ديال إكغيك، و إكس إطوال كتساوي 16. هادي راه باينة، ها هو لا دوموند دو إكغيك ديبون دو بري دو إكغيك. Quelle sera la fonction de demande? جبدنا la fonction de demande de Y، جبدناها. دابا question 3، donnez la fonction de la demande de bien X. دابا العكس، بي دو X هو لو فاريابل، نقلبو نفس السؤال ولكن بري دو X هو الفاريابل. دابا غنخدمو بي دو X فاريابل، بي دو X فاريابل يعني لا ميم شوز. لو تي ام اس اكس ايكغيك اللي كيساوي لوتيليتي مارجينال دو اكس على لوتيليتي مارجينال دو ايكغيك، ولكن بي دو اكس نحتمو فاريابل، بي دو ايكغيك هو 10، لو غوفوني هو 120 كتساوي بي دو اي اكس بي دو اكس، حيت بي دو اكس فاريابل زائد 10 ايكغيك. دونك لو تي ام اس هذا ديجا حسبناه هو 2 ايكغيك على اكس كتساوي بي دو اكس على 10، وهنا 120 كتساوي إكس بي دو إكس زائد 10 إكغيك. يعني هنا إكغيك غتساوي ليا بي دو إكس على 20 في إكس، حيت هاد جوج جبنا هنا. دونك 120 غتساوي إكس بي دو إكس زائد نعوضو هاد إكس بداكشي اللي لقينا، يعني 10 فوا بي دو إكس على 20 في إكس هكا. دونك هادي امبليك أن إكغيك كتساوي بي دو إكس على 20 إكس، و 120 كتساوي، المهم هنا 10 على جوج هي 0.5، دونك إكس بي دو إكس زائد 1 على جوج إكس بي دو إكس، على جوج إكس بي دو إكس. دونك هادي امبليك كو إكغيك كتساوي بي دو إكس على 20 إكس، وهنايا
إكس بي دو إكس زائد واحد على جوج هي 1.5، يعني 120 كتساوي 1.5، يعني 3 على جوج، 3 على جوج إكس بي دو إكس، 3 على جوج إكس بي دو إكس، هكا غتكون. علاش؟ حيت واحد زائد واحد على جوج هي 3 على جوج. دونك إكغيك كتساوي بي دو إكس على 20 إكس، وهنايا حنا بغينا إكس كتساوي 120 في جوج، يعني 240 على 3 في بي دو على 3 بي دو إكس. دونك 240 على 3 عطاتينا 80. دونك إكغيك كتساوي بي دو إكس على 20 إكس، و إكس لا دوموند دو إكس هو 80 على بي دو إكس. دونك هذا هو لا دوموند دو إكس. السؤال قالك ديتيرميني غير لا دوموند دو إكس، ما قالولناش دو إكغيك. السؤال هو دوني لا فونكسيون دو لا دوموند دو إكس، جاوبنا صافي، هادشي اللي جاوبنا. داكوغ. كيسيون 4. Supposons maintenant que R varie. دابا الغوفوني هو اللي كيتغير. Donnez la fonction d'un gel de biens x et y. Tracez la courbe d'un gel de biens x et y. Les biens x et y sont-ils de même nature? Justifiez votre réponse. نفس الطريقة، ولكن دابا غنخدمو أن الغوفوني هو اللي فاريابل. جبدو ديال x و y. دونك ديما نخدمو لو تي ام اس x y تساوي l'utilité marginale de x على l'utilité marginale de y، ولكن بي دو x و بي دو y دوك لي مونطون اللي عطاوني، يعني 5 على 10، ولكن الغوفوني ما عنديش، يساوي 5 x زائد 10 y. خدم ب r هكا فاريابل. دونك هادي راه 2 y على x تي ام اس، وهادي 5 على سميتو هي 1 على 2. دونك هنايا r كتساوي 5 x زائد 10 y. دونك هنا يعني y غتساوي ليا 1 على 4 x بحال الاول، حيت جوج غادي هنا نعوضو هاد y بشي لقينا. r غتساوي 5 x زائد 10 في 1 على 4 x بحال الاول. دونك y كتساوي 1 على 4 x، و r غتساوي 5 زائد 2.5 7.5 x. Donc x, la fonction de Engel de x هو r على 7.5. وبالنسبة ل y غنعوضو x بداكشي اللي لقينا، يعني 1 على 4 فوا r على 7.5. دونك y هي r 7.5 نضربوها في 4 عطاتينا 30، r على 30. وبالنسبة ل x اللي هي r على 7.5. دونك كنكتبو بحال هكا لا كونتيتي دو x بارابور ا r هو r على 7.5. هادي هي لا فونكسيون دو لا كورب دينجل ديال x. وبالنسبة ل y لا كونتيتي دو y بارابور ا r هي r على 30. جبدناهم دابا. داكور. دابا غير الجزء الاول من السؤال بتيت ابخي قالك تخصي لا كورب دينجل، ديال x اي ديال y، غنتخصيهم. غندير واحد لا كورب، ها هو هنا لو غوفوني، هنا لا كونتيتي، انا غنجمعو في ميم غراف. داكوغ. نبداو بديال اكس. شنو كنديرو؟ تري سامبل، غنبقى نعطي قيم ل ار الا كان لو غوفوني، كيساوي مثلا الا كان الغوفوني كيساوي باغ اكزومبل 0، فإن إلا كان كنعطي قيم
نديرو ديال R المهم بالنسبة ديال X quantité de X pour X شنو غندير؟ غندير بحال هكدا باش تعرفو كيفاش. غنبقى نعطي القيم ديال R ونحسب الكونتيتي شحال عطاتني دو X. إلا كان R كيساوي صفر فإن الكونتيتي دو X كتساوي صفر. إلا كان R كيساوي باغ اكزومبل نعطو شي قيمة كبيرة، إلا كان R كيساوي مثلا إلا كان R كيساوي 60 60 على 7.5 8. أنا قصدت ندير هاد القيم الكبار هكاك داكوغ. المهم ها زيرو، المهم نديرو هنا نديرو 10 20 30 40 50 و 60. لي كونتيتي هنا 1 2 3 4 5 6 7 8. انا ما قديتش سميتو، المهم نتوما قادو حاولوا تقادو سميتو، هادشي غير حطيتو هكا وصافي. اما نتوما عندكم ورقه ومسطره وداكشي غتقادو داكشي مزيان. دونك ونجي نمثل 60 8 60 68 هي جاي هنا نصمو. هو يخرج لي واحد داير بحال هكا. هذا هو كورب انجل دو اكس. اكغيك نديرو مثلا بالخضر كونتيتي دو اكغيك لا ميم شوز. نحاول دونك ار لا كونتيتي الا كان صفر فإن صفر هاد صفر. الا كان هذا 60 فإن إكغيك 60 على 30 هي جوج. دونك 60 يجينا جوج يجينا هنا. هو لا كورب دينجل ديال سميتو ديال إكغيك هو كورب دينجل دو إكغيك. شنو كنلاحظو بأن لي دو كورب سون كرواسونت، يعني كيتزاد لو ريفوني كتزاد لا كونسوماسيون. ها كيتزاد لو ريفوني كتزاد. دونك السؤال الاخير قال لك شنو ممكن نلاحظو بور لا ناتور دو دو بيان. لي بيان سونتيل دو ميم ناتور؟ وي ميم ناتور. دونك les deux biens sont de même nature. Ce sont des biens normaux. Des biens normaux. Car si le revenu augmente, la quantité de deux biens augmente aussi. عندهم ميم ناتور. دونك هكا غنجاوبو. شو السؤال الاخير بالنسبه لهاد التمرين هذا؟ السؤال الاخير quelle est la différence faites-vous entre la courbe de consommation prix et la courbe de consommation revenu? هذا question de cours très simple. La courbe de consommation prix est la courbe qui correspond au point d'équilibre successif lorsque le prix d'un bien change, et le prix de l'autre bien et le revenu restent constants. Par contre, pour la courbe de consommation-revenu, elle correspond au point d'équilibre successif lorsque le revenu change et les prix restent constants. Question 5. Salam alaikum. Donc, la courbe de consommation prix correspond au cas dont le prix d'un bien
varié et le revenu et le prix de l'autre bien reste constant. Par contre, pour la courbe de consommation revenu correspond au cas dont le revenu varie et les prix restent constants. Donc هذا هو la différence اللي كاين بين هذا ماشي راه كاين في الكور. نمشيو دابا ليكزيرسيس رقم 2. Quelle sera la production optimale d'un producteur ayant de revenus 450 dans la fonction de production يعني le revenu يعني le coût اللي عنده ولا le budget. قال لك بدو مانيير. اكزرسيس جوج يعني عندنا الخدمه شويه. بداو بالميثود الاولى méthode de substitution. Méthode de substitution. Donc maintenant le TMS technique et le K qui la productivité marginale de L à la productivité marginale de K qui P de L à la P de K. On a le coût qui L P de L زائد K P de K. Ça implique حسبنا la productivité marginale ديال L هي K أس واحد على جوج و la productivité marginale de K هي K أس ناقص واحد على جوج في L. 5 على 15 5 على 15 هي واحد على 3 5 على 15 هي واحد على 3. دونك هنا لو كو هو 150 يساوي 5 L زائد 15 K. دونك هنا غيخرج لنا K sur L. إذا K طلع الفوق غتولي موجبة، هذا زائد هذا يولي K أس واحد L يساوي واحد على 3 و 450 كيساوي 5 L زائد 15 K. دونك هنا K غتساوي لنا واحد على 3 L. غنعوضو بكا بداكشي لقينا 450 كتساوي 5 L زائد 15 في واحد على 3 L. 15 على 3 هي 5. دونك K كتساوي واحد على 3 L 450. دونك 5 L زائد 15 على 3 هي 5. 5 L زائد 5 L هي 10 L. يعني L إطوال غتساوي 450 على 10 غتساوي 45 و K كتساوي واحد على 3 L. دونك K إطوال هي واحد على 3 45 يعني 45 نقسم على 3 غتساوي لي 15. دونك L إطوال تساوي 45. دونك لي كومبينيزي d'équilibre L إطوال 45 K إطوال كتساوي 15. جبناهم. غنخدمو méthode de Lagrange. أول حاجة fonction de Lagrange L K lambda et la fonction de production اللي هي K أس واحد على جوج L زائد لامدا فوا لو كو اللي هو 450 ناقص 5 L ناقص 15 K. Donc condition de premier ordre
دونك ال بريم ديالات ال ايكال 0 ال بريم ديالات ك ايكال 0 ال بريم ديالات لامدا ايكال 0. دونك باش نشتقو هنايا تخرج لينا هي ك أس واحد على جوج، حيت تنشتقو ال هنايا تخرج لينا ناقص 5 لامدا ايكال 0. هنايا تخرج لينا نشتقو بدلالة ك غتخرج لينا ك أس ناقص واحد على جوج فوا ال ناقص 15 لامدا. هادشي غير ديريفي. هنا كنكتبو 450 اشتقاق بدل لامدا 450 ناقص 5 ال ناقص 15 ك ايكال 0. دونك يعني عندنا لامدا في الاول غتساوي ليا ك أس واحد على جوج على 5، و لامدا في الثاني غتساوي ليا ك أس واحد على جوج ال على 15. وهنا نكتبوها على شكل كونطرانت 450 كيساوي 5 ال زائد 15 ك. هادي 1 2 3. دونك 2 1 et 2 قلنا شنو كنلاحظو هادي كتساوي هادي لامدا لامدا، يعني ان ك أس واحد على جوج على 5 غتساوي لنا ك غادي راهو ناقص أس ناقص واحد على جوج ال على 15. دونك هادي امبليك كتكافئ هادي نجيبو هنا وهادي نجيبو هنا، يعني ك أس واحد على جوج على ك أس ناقص واحد على جوج في ال كتساوي 5 على 15. المهم هنا هادي راه ديجا حسبنا، هذا راه هو تي ام اس اللي هو ك سور ال 15 هي واحد على 3. دونك ك غتخرج ليا واحد على 3 ال، ها هو بحال اللي لقينا في الاول. دونك on remplace ceci dans 3 اللي هو الكونترانت 450 كيساوي 5 ال زائد 15 نضربها في واحد على 3 ال، يعني بلاصة ك غنديرو هادي. دونك يعني 450 5 ال هادي راه ديجا حسبناها خرجت لينا 10 ال، هادي 5 هادي راه بحال الاول، يعني ال ايطوال يساوي 450 على 10 يساوي 45، و ك ايطوال هي 1 3 نضربها في 45 غتخرج ليا 15. راه داكشي اللي لقيت الاول بحال البارتي الاولى. نشوفو كيسيون الثاني تراسي لا كورب دي زوكون. لا كورب دي زوكون ديال هادي، يعني غنحسبو اي ماكس شحال كتساوي، ولا عفوا ماشي اي ماكس هنايا في بروديكتور، يعني لا كونتيتي ماكسيمال. انا عوضو يعني عندنا ك أس واحد على جوج يعني 15 أس واحد على جوج فوا ال 45 نحسبو لا كونتيتي ماكسيمال شحال كتساوي. غتخرج لنا تقريبا 174.28. هذا هادشي. دونك pour tracer la courbe خاصنا نجبدو ليكواسيون de la courbe ديزوكون. يعني هنا عندنا ان لا كونتيتي فونكسيون كتساوي ك أس واحد على جوج في ال. دونك يعني ان هادي اللي هي 174.28 غتساوي ليا ك أس واحد على جوج في ال. غنعوضو داكشي اللي لقينا، حنا بغينا ك أس واحد على جوج كتساوي 174.28 على ال. دونك حنا بغينا ك يعني غنديرو أس 2، يعني كلشي هادي أس 2، يعني 174.28 أس 2 على ال أس 2. دونك هادي ندير لها أس 2 غتخرج لي تقريبا 30,000 المهم 174.28 أس 2 غتخرج لينا 30,373. المهم تقريبا 30,373 ولا 74 على الماجوري
مقسوم على ال أس 2. دونك هادي هي ليكواسيون. دابا غنمثلوها. دونك هنايا غنديرو ك هنا غنديرو ال. دونك غنبقاو نعطو قيم ال ونجبدو ك. باغ اكزومبل إلا كانت ال كتساوي باغ اكزومبل إلا كانت نعطو شي رقم كبير، إلا كانت ال كتساوي 100 دونك يعني 3074 مقسومة إلا كانت ندير واحد هكا ال ك. إلا كانت ال كتساوي 100 فإن ك غتساوي ليا مثلا نقولو شي رقم هكا 50 باغ اكزومبل 30374 مقسومة 50 هادي كتساوي 12. إلا كانت مثلا نقولو إلا كانت العكس، إلا كانت مثلا ك ال كتساوي باغ اكزومبل 30374 مقسومة 33 المهم كتعطو قيم وصافي 33 فاصلة شي حاجة. المهم كنجيو نمثلو، المهم كتجيو كتمثلو. دونك نعطو دونك هنا 10 20 30 40 50 60 تا هنا 10 20 30 40 50 60. كنا 50 مع 12 تقريبا 12 هي هنا هي 30 لا 50 لا ديزولي 50 مع 12 50 هي 12 هنا 30 مع 33 هي 30 33 تقريبا هنا. المهم هادشي غير تقريبي وصافي يخرج لكم لا كورب داير بحال هكا. المهم هادشي راه صعيب كما قلت لكم انكم ترسموا ضروري خاصكم. المهم يخرج لكم بحال هكا لا كورب. هو لا كورب عندي فيه سميتو شنو او سي قال لك تراسي لا droite دي زوكو. المهم الا جيتو تراسيو في لا droite دي زوكو راه خاصكم تراسيو في ميم غراف نفس الغراف داكوغ. يعني pour tracer la courbe d'Isocon toujours إلا بغينا نرسمو لا droite d'Isocon ولا سميتو تاخدو تحسبو لوكو على بي دو ال اللي هو 450 على 5 غتعطيكم 90 و سي على بي دوكا 450 على 15 غتعطيكم 30. المهم 30 تقريبا ماشي راه غير تقريبا عندي وصافي اجيكم هنا و90 اجيكم تقريبا دوك هنا 70 90. المهم غتجيو ترسموا واحد تلقاهم انهم كيتماسوا. المهم كتلقاهم كيتماسوا دوك النقطه اللي كيتماسوا. المهم هادشي راه عندي ماشي اكزاكت نقولها لكم. يعني نتوما الا حسبتوا داكشي اكزاكت غتلقاوهم انهم كيتماسوا في واحد النقطه. هذيك النقطه اللي كيتماسوا هي ليكيليبر اللي لقينا في الاول ديك 16 45 15 ليكيليبر 45. المهم تقريبا ها 45 جايه هنا تقريبا 45 شحال 45 لقينا 45 15 يعني ليكيليبر ها هي ديك 45. المهم هادشي راني با اكزاكت عندي انا تقريبا 45 هنا وبالنسبه لهادي خاصها تجي 15 ها هو ليكيليبر 45 15 هكا تقول فاش كيتماسوا. حيت ليكيليبر سميتو غتقول بحال هكا رومارك غنقولوا اون كونستات في الغومارك غتكتبوا بحال هكا رومارك اون كونستات كو لا كورب دو زوكون
touche ou là I en tangente avec la droite des Zuko au point d'équilibre. L étoile 45 et K étoile 15. المهم انتم تجيبوا داكشي اكزاكت برقاو ستيلو عجيبو. المهم نهار الاكزامان دو معكم مسطره دو معكم ستيلوات ملونين باش تقادوا هادشي مزيان حيت هادشي باش يجيكم اكزاكت. دونك جيسبر انكم استفدتوا من هاد الكوريكسيون. او revoir.